إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده مع شرح جديد على قناتكم قناة سيف للشروحات والتكنولوجيا. النهارده الشرح بتاعنا خاص بفوتوشوب 2022 النسخة الجديدة. طبعا أنا مقدم، ولو اللي متابعني بنقدم حلول لجميع المشاكل اللي بتقابلك على برامج أدوبي 2022، لأن طبعا مقابل التحديثات اللي شركة أدوبي عملتها طبعا بيقابل بعض أصحاب الأجهزة، طبعا الأجهزة الضعيفة أو الأجهزة المتوسطة، وبرضك بعض الأجهزة العليا بيقابلها بعض المشاكل. حلينا احنا مشكلة فلتر كاميرا رو في الشرح السابق، إن شاء الله بإذن الله هسيب لكم برضك الرابط في الوصف أسفل الفيديو. النهاردة معانا مشكلة في الفلاتر برضك، وهو الفلتر الجديد. الفلتر ده ندخل عليه كده، ده طبعا اللي فيه جميع المميزات الجديدة. ندخل كده نشوفه مع بعض زي ما انتم شايفين. طبعا انا مش محمل اي حاجة. لما تيجي تحمل كده تضغط تحميل زي ما انت شايف بيجيلك الرسالة ديت كده، وما بتقدرش تحمل اي فلتر من الفلترات ديت زي ما انت شايف. طبعا دي مشكلة. حتى لو الجهاز بتاعك، يعني في ناس بيبقى الجهاز بتاعهم قوي زي الجهاز بتاعي مثلا، الجهاز قوي اجي اعمل طبعا مفيش. فطبعا ما بتعرفش اللي انت تتمتع بكل المميزات، لان طبعا 95% من المميزات اللي ضافوها على فوتوشوب 2022 في الفلتر ده. فطبعا كده احنا مش هنقدر نتمتع بكل المميزات الموجودة في البرنامج ده. نروح نحل المشكلة مع بعض كده. مشكلة بسيطة جدا جدا يا جماعة، ما تقلقوش منها. نقفل البرنامج طبعا ما احناش عايزينه. كل اللي عليك اللي انت بتدخل على الاعدادات. طبعا ده ويندوز 11 وويندوز 10 برضك نفس الطريقة. كل اللي علينا اللي احنا بندخل على الاعدادات المتقدمة الخاصة بالنظام. ممكن تدخل عليها من لوحة التحكم، او ممكن تدخل عليها من هنا كده، من هنا اهيت اعدادات النظام، او تدخل عليها من لوحة التحكم النظام. وهنا برضك هيها نفس الطريقة، تدخل عليها من هنا او من هنا. ندخل على اعدادات النظام المتقدمة، بيجي لنا هنا خيارات متقدمة. بنسيب كل حاجة زي ما هي، وبنيجي على متغيرات البيئية هنا، وبنسيب كل حاجة هنا. برضك بننزل عند الاختيارين دول زي ما انت شايف، الاختيار ده والاختيار ده TAMB زي ما انت شايف كده. بنروح نسيب دي مفتوحة كده، ونروح على فولدر السي من الخارج كده زي ما هو. نعمل فولدر جديد زي ما انتم شايفين، ونسميه نفس الاسم بتاع ده TAMB برضك كابيتال. كده تمام. نروح هنا بقى نضغط ضغطتين، نعمل استعراض الدليل، ونروح عند بارتيشن السي، ونيجي
ونيجي عند الفولدر اللي احنا عملناه نختاره كده ونضغط موافق، ونيجي عند الاختيار التاني نفس الطريقة، تمام، نضغط موافق، نروح نجرب كده مع بعض. طبعا الطريقة دي تشتغل على فوتوشوب 2020 و2021، وتشتغل على ويندوز 10 أو ويندوز 11 نفس الطريقة بدون أي مشاكل. ويندوز 8 وويندوز 7 برضك بتدخل على أهم حاجة، تدخل على الإعدادات المتقدمة للنظام. زي ما انتم شايفين نروح نجرب كده التحميل. زي ما انتم شايفين تم التحميل اهوت، والمشكلة اتحلت بكل سهولة بدون أي تدخلات من الخارج. نجرب فلتر مع بعض كمان اهوت، بنحمل فلتر كمان مع بعض اهو. طبعا بيحمل برضك زي ما انتم شايفين. زي ما انتم شايفين تم التحميل اهوت الفلتر، وشغال اهوت، بنجربه اهوت عشان نتأكد بس. زي ما انتم شايفين الفلتر شغال اهو، ده قبل وده بعد. زي ما انتم شايفين اهوت الفلتر شغال بكل كفاءة اهو. وبكده نكون احنا حلينا المشكلة الخاصة بالفلتر ده. اتمنى منكم دعمي واتمنى منكم مشاركة فيديو، لان والله انا بتعب في البحث على المشاكل ديت، لان طبعا المشاكل ديت انا بواجهها شخصيا، فبحاول ابحث عن حل في اكتر من طريقة. وطبعا ببحث في المجال الاجنبي، لان طبعا برضك ده اول ان شاء الله باذن الله احنا تعتبر اول قناة تتكلم عن المشكلة ديت وخاصة فوتوشوب 2022. فاتمنى منكم مشاركة الفيديو ودعمي والاشتراك في القناة، علشان ان شاء الله باذن الله لو في اي مشكلة قابلت اي حد ممكن يكتب لي تعليق اسفل الفيديو، ان شاء الله باذن الله انا ابحث واحل له المشكلة. في اخر فيديو اتمنى منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.